بقناة اسمها ريستي توكر نشرت يوتيوبرز مقطع مخيف تم تصويره داخل مقبرة بعام 2016. هالمقطع بيتجاوز المرعب. بتقول الأسطورة إن مقبرة اسمها إفري جرين سيمتري في جودسونيا أركنساس مسكونة بروح المرأة اللي ماتت بشكل مأساوي بالقرن العشرين. بتقول القصة إن البنت الصغيرة ضاعت داخل المقبرة وأمها تدور عليها بكل مكان، وبعد البحث لعدة ليالي تم العثور على الأم ميتة فوق القبر، وتم دفنها بنفس المكان حوالين المنطقة اللي ماتت فيها. وبعد هالحادثة طلعت إشاعات تقول إن شبح الأم بيتجول بالمقبرة تدور على بنتها الصغيرة. فصاحب هالقناة توجه للمكان وكان الفضول يشده ليكتشف هالقصة، فاستخدم الدرون واللي صور شي مخيف ومرعب. فجأة بيظهر شكل امرأة من العدم ويتخبى بالزاوية حتى ما حدا يشوفه. بيقول هاليوتيوبر إن شبح الأم ما زال داخل المقبرة تدور على بنتها الضايعة. انت شو رأيك؟ شو كان هالشي داخل هالمقبرة؟ هل كان شبح الأم أو كان جن؟ امرأة لوحدها بالبيت بوقت تصوير شي مخيف جدا بالكاميرا. هالفيديو لامرأة تعيش لوحدها مع قطتين، لكن أغلب الأحيان هالقطط تتصرف بغرابة يخليها تتساءل بحسب تفكيرها إذا كانوا أطفال أو لا. طبعا بحسب اعتقادها هالشي بتعيش حياتها مع هالقطط كأنهم أطفال، فكانت تحبهم كتير. الفضول شدها تشتري كاميرا لحتى تشوف تصرفاتهم بالوقت اللي ما تكون فيه بالبيت. هالكاميرا اللي جابتها فيها ميزة التتبع التلقائي، تستشعر أي حركة للقطط أو أي جسم. ولكن هالفكرة بدأت تصير مخيفة، فكل تسجيلات الكاميرا كانت مرعبة. صوت غريب يطلع فجأة وجسم غير مرئي تتبعه الكاميرا. فصاحبة البيت صارت تحس بخوف شديد، مو بس بالوقت اللي تكون فيه برا البيت تصير أشياء مرعبة، حتى بالوقت اللي تكون موجودة فيه رعب يخيم على المكان. وبإحدى المرات كانت بالمطبخ وفجأة يوقع شي. لكن الشي المرعب أكتر لما كانت قاعدة بأحد الأيام على الكنبة جنب المطبخ، صار موقف مرعب. كانت متأكدة بعدم وجود أي تيار هواء ممكن يخلي الباب ينفتح. فالشقة كل الشبابيك اللي فيها كانت مسكرة، فما كان في أي تيار هواء ممكن يأثر على الباب. فاعتبرت صاحبة البيت هالشي عادي ومن الممكن يصير. لكن المواقف ازدادت وصارت تصير مرعبة أكتر، وما كانت ملاقية أي تفسير. الموضوع صار متعب ومخيف لإلها. هالحوادث اللي بتصير معاها
صارت تأثر بشكل سلبي على صحتها العقلية، لكن كاميرا المراقبة سجلت شيء مخيف بوقت وجودها بالبيت. C'est passé quoi? Sors, viens. Laisse cette putain de porte tranquille maintenant. Non, mon bébé. Viens. C'est moi. C'est moi, regarde. C'est moi. Regarde. Viens. C'est moi. T'inquiète pas. C'est rien. Hein? Vas-y, éclate-toi, maman. Vas-y. Ferme cette putain de porte. Vas-y. Connard, va. C'est rien, mon bébé. C'est rien, viens. C'est rien. Eh, c'est moi. N'aie pas peur. N'aie pas peur, c'est moi. Non. C'est rien, ma bébé. Viens. Tiens. Viens là. Viens. Viens, mon cœur. Allez. Viens. مرة تانية بيتحرك الباب لوحده، حتى القطة كانت خايفة لما نزلت من السرير بسرعة لما حست بشي. إذا ما كان تيار الهواء اللي سكر الباب، فكيف كان يتحرك لوحده؟ انت شو رأيك؟ هل فعلا البيت مسكون؟ هالمقطع لشخص كان عم يصور طرف الشارع من الشباك لما لاحظ شي غريب لمجموعة من الملكانات الموجودة قدام أحد محلات الألبسة، ولما ركز الكاميرا على وحدة من هالملكانات صار شي محير وبنفس الوقت مرعب. Te lo juro que esa muñeca no estaba mirando hacia acá, mira. ¿Ves que parece como si nos estuviera mirando? Amor, amor, parpadeó. Amor, te lo juro que parpadeó. بالوقت اللي عمل فيه زوم على الملكان فجأة تتحرك العيون بمنظر مرعب. هالمنظر خلى صاحب المقطع بحالة رعب وما كان فيه أي تفسير. فجأة تتحرك العيون وهالشخص حس برعب حتى النخاع. انتو شو رأيكن؟ خبروني بالتعليقات، ولو حابين تقدموا دعم من خلال زر شكرا أو الانتساب للقناة. دمتم بخير والسلام.